وياكوا يا مصريين فين ما تكونوا، كنتوا أفراح القلب وهمه وشجونه. قلبي وياكوا يا مصريين فين ما تكونوا، انتوا أفراح القلب وهمه وشجونه. ومدام قلبنا كده على بعضنا، ومدام قلبنا كده على بعضنا، نرضي ربنا والخير هيزيد، نرضي ربنا والخير هيزيد. وتعيش يا مصر في عزة ونصر، تعيش يا مصر في عزة ونصر. مرفرف فوقنا علم ونشيد، مرفرف فوقنا علم ونشيد. ومدام قلبنا كده على بعضنا، ومدام قلبنا كده على بعضنا، نرضي ربنا والخير هيزيد، نرضي ربنا والخير هيزيد. وتعيش يا مصر في عزة ونصر، تعيش يا مصر في عزة ونصر. مرفرف فوقنا علم ونشيد، مرفرف فوقنا علم ونشيد. ويا دنيا لف وطوفي، وتعالي يا دنيا وشوفي، ويا دنيا لف وطوفي، وتعالي يا دنيا وشوفي، ويا دنيا لف وطوفي، لف وطوفي تعالي وشوفي الكنز، الكنز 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 اللي اسمه المصريين. الله الله الله. المصريين هم في الدنيا أول أمة، المصريين هم في الدنيا أول أمة، متحضرين ومؤمنين. المصريين هم حيوية وعزم وهمة، المصريين هم حيوية وعزم وهمة، جيل بعد جيل متقدمين. المصريين هم في الدنيا أول أمة، المصريين هم في الدنيا أول أمة، متحضرين ومؤمنين. المصريين هم حيوية وعزم وهمة، المصريين هم حيوية وعزم وهمة، جيل بعد جيل متقدمين. المصريين المصريين المصريين. المصري في أي تاريخ ميلادي أو هجري، وفي أي مكان وزمان هو المصري. المصري في أي تاريخ ميلادي، انا وكمان فين ابو نور انت خش هتيجي في ده مش بيطلع أعرفه من بين مليون إنسان، أعرفه من بين مليون إنسان، صاحب واجب يفيه بالروح. بصراحة يعني أنا بسمي أبو فارس الراجل الجوكر، ما عندوش أنا متخصص كذا ولا كذا ولا كذا، أي شغلانة بيسد فيه وبمنتهى الضمير بيعمل شغل، مش راجل واحد ده 3 4 من العالم اللي هي يعني إيه مش عارف شغلانة، وربنا يديله الصحة وتبقى يعني مستقبل كويس بعد المعاش، وربنا يديله الصحة على قد الايد. الله يخليك الله يخليك. الحاج عبد المجيد الحاج فتح الله راجل يعني ايه غني عن الكلام، يعني الراجل معانا من سنه 82 من اول ما بدانا شغل هنا في المصنع. طبعا ما كانش فيه الاول المعدات الحديثه اللي هو اللوناش والحاجات اللي هي الحديثه، فاحنا بدانا هنا شغل في المصنع. بقياده اللي عم امين كان هو، كنا احنا لسه شباب جايين شباب صغيرين، وهو كان هو اللي متولي، يعني كان هو اللي بيعلمنا الشغل. وكان بالنسبه للابراج 3 ابراج عندنا في المصنع الالماني فيهم شاب، هو عم امين هو اللي كنا بنطلع الشاب دي بلا مؤاخذه المناطق، وكان يعمل لنا العيار، واخد بال حضرتك، يعمل العيار ويظبط الشغل ويقف معانا. وهو عمره في يوم من الايام ما تكاسل، عمره في يوم من الايام ما جاش قال انا تعبان، وسبب في الشغل وسبب في فعل الخير. يعني اي حد عنده اي مناسبه، عم فتح الله اول واحد يروح له، مناسبه سعيده مناسبه حزينه، هو الراجل ده ما كانش يتاخر عن اي حاجه، وربنا يديله الصحه ويجعله كل اللي عمله ده يجعله في ميزان حسناته. ولا يرضى بظلم ولا بهوان، ولا يرضى بظلم ولا بهوان. الاسمر ابو ضحكه ترد الروح، الاسمر ابو ضحكه ترد الروح. اعرفه من بين مليون
وعارف الدنيا بحاله والناس كلها عارفاه بتحبه وتمام التمام وكسلان في شغله وراجل يعني من رئيس القطاع لاصغر عامل عارف عم فرحان. بس ما عنديش كلام اقوله غير كده. والشركه البدايه وتحب تقول ايه النهارده؟ تحب تقول ايه النهارده الحاج فتح الله وهو طالع على المعاش النهارده؟ انت مهندس والله العظيم. شوف لا ده انا عارف ان انت بتعزه وعشره بسم عمر. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. صدق الله العظيم. الحاج فتح الله طبعا راجل غني عن التعريف. والناس بتوع زمان دول خدموا الشركه بكل ضمير وكل اخلاص. وافنى حياتهم بجد وباخلاص في العمل. ومفيش واحد فيهم دخل على الشركه بذره من الاخلاص اللي هو يعني الحمد لله رب العالمين ربنا يجزيه بالخير. والواحد يعني الحمد لله الواحد بيحبه في الله. لانه طبعا من ريحه الحاج الله يرحمه وطبعا عشره بالحاج وعشره بينا ولنا لقيناهم وتربينا معاهم وعشنا في وسطهم وما شفناش منهم الا كله خير. والحمد لله علمونا الاخلاص في الشغل والامانه والحب والصدق وكل شيء حلو يعني الحمد لله. والناس الكبار دول يعني معروفين يمكن هم الحاجه الحلوه اللي يمكن فجينا من ريحه الناس الجميله. وربنا يديله الصحه وطول العمر يا رب بحق النبي ويمكن كده بصحته ويتم الموده والحب على طول يعني ان شاء الله باذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. انا هرتجل يعني مش بخاطر في بتكلم بالعاميه. هو كان في موقف بالنسبه للحاج شلبي بدايه ربنا يوفقه ان شاء الله ويديله الصحه ويبارك فيه. كان يوم ما كنا في الصالة كان عندنا رئيس قطاع اسمه محمود بلتاجي. فالراجل ده جه واحنا شغالين فشاف عم امين شلبي وهو شغال على الحوار فقال لي ده من الناس اللي بتعمل في الصنعه، ده من الناس المخلصين في الشركه الجماليه. دي يمكن شهاده لراجل مش موجود معانا دلوقتي ويمكن الموقف ده انا ما قلتوش لعم امين قبل كده ولكن يشرف بس سبحانه وتعالى ان انا اكون حاضر الحفله عشان اذكر الموقف ده. الرسول عليه السلام بيقول اذا احب الله عبدا ماشي نادى في السماء يا عبادي اني احب فلان فتحب الملائكه فتنادي الملائكه على اهل الارض ان يا اهل الارض ان الله يحب فلان فاحبوه فبيحبوا اهل الارض. فمن احسن الحاجات في الدنيا ان الواحد يعني يكون عايش في وسط ناس يحبوه ويحبوه. دي من الحاجات الجميله ان الحب ده ما بيتشراش. يعني الحب ده حاجه بتاعت ربنا سبحانه وتعالى ما حدش يعرف يشتريها. فانا بصراحه مش لاقي كلام اقوله عن امين ان ربنا سبحانه وتعالى يديله الصحه ويبارك في عمره ويرزقه بحج بيت الله الحرام. ان شاء الله يعني الواحد سعيد ان هو قابل شخصيه زي ديت الشركه الماليه لان بصراحه الناس اللي في الشركه الماليه ناس محترمين ناس يعني فعلا بيحبوا الشركه وبيدوا الشركه. بس انا كنت عايز اساله سؤال قبل ما اتكلم خالص هساله له دلوقتي. انت شعورك ايه وانت راجع المصنع دلوقتي؟ نعم. شعورك ايه وانت راجع المصنع بعد ما طلعت على المعاش؟ يعني اول ما قررت شعوري المصنع ده حته مننا برضه المصنع مش قريب مننا والنساء بتاعتنا حتى النفسيه بالنسبه للنفسيه انا مرتاح صحيح على المعاش بس برضه احبابي يعني يعتبروا جوه داخل جوه قلبي من جوه لان طبعا من خلال انا تعينت في الشركه الماليه وعندي مصنع الكباريت بالكامل خدت بالك صغيرا وكبيرا مفيش اي مستوى معين كل الناس مستوى واحد عندي في الاحترام والادب وهم الناس محترمين كنت دايما احترم اجل واحد واجل كلمه واحد فيهم احطها على دماغي في اي طالب كنت انفذه من الصغير للكبير وما زال لغايه دلوقتي احترم اجل واحد في الكبريتيك خدت بالك لمدى الحياه لغايه ما نموت واللي مات برضه نحترم التراب بتاعه اللي هو مات فيه. عندنا الحاج ابو فوزي محمد البديوي كان راجل من الناس المحترمين برضه يعني عندي عيالي حاليا دلوقتي يمكن بيقولوا كان ابويا محمد البديوي دي لما بيبقى موجود معانا بيبقى ابونا قاعد في وسطينا. ده من الاخلاص برضه الايه والمحبه وطبعا احنا اتربينا على المحبه والصدق هنا في المصنع ونحمد الله ونشكر فضله على هذه. وانت كنت بروح المصانع السماد وبيتكلموا مثلا عن مصانع الكبريت كلهم انضف مصانع عندنا مصانع الكبريت من الصغار للكبير لا هسه ولا بسه ولا كان ولا مال لا كذبه ولا كلام من دي والحمد لله احنا مشينا على هذه ونحمد الله ونشكر فضله ان ربنا ايه خلصنا من هذا على خير وربنا يختمنا بالايمان جميعا يا رب ويكرمنا حجه بيت الله الحرام ان شاء الله جميعا
والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بس انا عايز اقول حاجه. الكلام اللي الحاج عبد المجيد قاله ان احنا كان عندنا هنا رئيس قطاع قبل كده الحاج عبد العزيز العباسي لما راح بره مدينه السادات فضل ان هو يستعين بالحاج فتح الله لما له الخبره وحسن وامانه في العمل يعني دي برضه من الحاجات المطلوبه يعني. احنا كلنا زعلانين ان هو رايح يعتبر شركه منافسه، ان الشركه فرطت في الخبرات دي. برضو الواحد زعلان برضو. كانت المفروض الشركه الماليه كانت استغلت الخبرات. كانت المفروض الشركه الماليه استغلت الخبرات ديت وكانت تستنى معانا. وقول خلص سنه نفسك عندي. دي ثقه الناس فيه يعني، ودي برضه ثقه الناس فيه حاجه كويسه. هو يحس بيها. عنده ثقه فيه يعني. استاذ محمد الشرقاوي رئيس الورديه، تحب تقول ايه النهارده الحاج فتح الله؟ والله انا عايز اقول حاجه بس، يعني الراجل ده انا ما شفتوش كتير، يعني انا دخلت في 4 سنين من عشره، بس والله انا اتعلمت منه حاجات كتير. يعني انا عايز اذكر شيء الناس اللي هي زمايله هنا اهوت برضه. الراجل ده لحد اخر يوم انا شايفه بيشتغل لحد اخر يوم. يعني ما قالش انا راجل كبرت في السن واشتغلت زمان المفروض الدور على الشباب بقى يشتغل دلوقتي، لا. انا شايف الراجل ده بيدي اقصى ما عنده لحد اخر يوم، لحد قبل ما يطلع على المعاش ب3 4 ايام هو اشتغل وبيبادر في شغل مش بتاعه، طالما يعرف يساعد هيساعد. وبعدين عايز اوجه له كلمتين، عايز اقول له برضه ربنا يوفقك في حياتك اللي بعد كده. يعني انت تعتبر الشركه دي مرحله ان شاء الله، مش نهايه المطاف، يعني هتبدا خلاص انتهت. تبدا المرحله الجديده بقى، الزوجه الجديده اللي عندك. مرحله حلوه وربنا ان شاء الله العوض الكامل اللي ربنا يعوضه عليه هيصير جديد. خاصه من ايه؟ ايوه عشان شيء بس اللي عاوز يتجوز يجي ولا يجوزهم بشيء. لا وانت بس يعني ان شاء الله ربنا يديك الصحه يعني، وان شاء الله ربنا يبارك لك في صحتك. انت لقيت ربنا في صحتك في الشركه الماليه وربنا خلف عليك، فانت ابدا اشتغل زي ما انت في حياتك برضه بعد ما تخلص، وخليك مع عيالك. يعني الشغل ما انتهاش، ما انت هتعمل اللي انت ما عملتوش مع عيالك، وربنا يكرمك ويرزقك بالحج ان شاء الله. الكلام اللي الحاج عبد المجيد قاله ان احنا كان عندنا هنا رئيس قطاع قبل كده الحاج عبد العزيز العباسي لما راح بره مدينه السادات فضل ان هو يستعين بالحاج فتح الله لما له الخبره وحسن وامانه في العمل. يعني دي برضه من الحاجات المطلوبه يعني. احنا كلنا زعلانين ان هو رايح يعتبر شركه منافسه، ان الشركه فرطت في الخبرات دي. برضو الواحد زعلان برضو. كانت المفروض الشركه الماليه كانت استغلت الخبرات. كانت المفروض الشركه الماليه استغلت الخبرات ديت وكانت تستنى معانا. وقول خلص سنه نفسك عندي. دي برضه دي ثقه الناس فيه يعني، ودي برضه ثقه الناس فيه حاجه كويسه. هو يحس بيها. عنده ثقه فيه يعني. استاذ محمد الشرقاوي رئيس الورديه، تحب تقول ايه النهارده الحاج فتح الله؟ والله انا عايز اقول حاجه بس، يعني الراجل ده انا ما شفتوش كتير، يعني انا دخلت في 4 سنين من عشره، بس والله انا اتعلمت منه حاجات كتير. يعني انا عايز اذكر شيء الناس اللي هي زمايله هنا اهوت برضه. الراجل ده لحد اخر يوم انا شايفه بيشتغل لحد اخر يوم. يعني ما قالش انا راجل كبرت في السن واشتغلت زمان المفروض الدور على الشباب بقى يشتغل دلوقتي، لا. انا شايف الراجل ده بيدي اقصى ما عنده لحد اخر يوم، لحد قبل ما يطلع على المعاش ب3 4 ايام هو اشتغل وبيبادر في شغل مش بتاعه، طالما يعرف يساعد هيساعد. وبعدين عايز اوجه له كلمتين، عايز اقول له برضه ربنا يوفقك في حياتك اللي بعد كده. يعني انت تعتبر الشركه دي مرحله ان شاء الله، مش نهايه المطاف، يعني هتبدا خلاص انتهت. تبدا المرحله الجديده بقى، الزوجه الجديده اللي عندك. مرحله حلوه وربنا ان شاء الله العوض الكامل اللي ربنا يعوضه عليه هيصير جديد. خاصه من ايه؟ ايوه عشان شيء بس اللي عاوز يتجوز يجي ولا يجوزهم بشيء. لا وانت بس يعني ان شاء الله ربنا يديك الصحه يعني، وان شاء الله ربنا يبارك لك في صحتك. انت لقيت ربنا في صحتك في الشركه الماليه وربنا خلف عليك، فانت ابدا اشتغل زي ما انت في حياتك برضه بعد ما تخلص، وخليك مع عيالك. يعني الشغل ما انتهاش، ما انت هتعمل اللي انت ما عملتوش مع عيالك، وربنا يكرمك ويرزقك بالحج ان شاء الله.
كل واحد ياخد المايك بتاعه. نعملوا كوبايه شاي تشرب شاي. صورتنا ولا ما نبص؟ ايوه عايزينك بقى ايه صور عمك كمان وهو بيبص بصه اخيره على الاحوال كده، هو طالع على الاحوال وبيبص لها وهو ماشي كده وتشغلوا المزيكا. مع السلامه. السلام عليكم. سلكها يلا قبل ما تمشي. حبيبتك الاحواض ده يا عم فتح الله. عشة العوم المسرح بقول. المسرح بقول ده عشة العوم بالك، والعالم اللي عكسها برضه عشة عوم. والانسان اللي يعني اللي يكون اللي العيش المال خد بالك له حد كبير وفضل كبير. طبعا خد بالك لما يكون العيش المال الا بالحرام لازم النفر العيش المال ده نفر يعني حسابه جيد جدا مع الزماله من الاول الى الاخر. للابد لغايه النفر الرموز يحترم الصغير والكبير من خلال الحاج زكريا المنف محمد جلال الحاج عبد العظيم العباس نبي عامل ثم تسكتوا طبعا العالم دي كانت احسن ناس ثم ان انتوا كملتوا الايه؟ ربنا يخليك. حلاوه اكتر كمان الله يخليك يا عم. والحمد لله ونشكر الله ربنا يديك على هذا الصحة يا النظام رب. بتاعكم الحلو والممتاز المشرف. ربنا يديك الصحة يا رب وكل سنة وانت طيب. كده على هذا الله يخليك يا عبد الحميد.